فالسلام عليكم مرة أخرى. بعد ما شفنا كيفاش نحدو دوك لي كوفيسيون غادي نشوفو دابا لانتيغرال دي فراكسيون سامبل. باش نقولو هنايا عندنا واحد الفونكسيون بي دي اكس سور كي دو اكس كتعطينا هادي. نفترض انها ريديكتيبل، هذا ريديكتيبل و الدوغري ديال الفوق كبر من التحت، يعني ما محققش هادوك لي كونديسيون اللي قلنا. لي شنو هما دي كونديسيون؟ خصو يكون الدوغري ديال لا باس كبر من ديال البسط، خصو يكون هادي خصها تكون ايريديكتيبل. ما هاد لي كونديسيون ما فيريفي نو فيريفي. شنو غادي ندير؟ تنحاولوا اننا نفاكتوريزيوها. كتخرج لنا على واحد الشكل بحال هذا، هي واحد سي اكس بلس واحد الغيست دو اكس سيغ هادشي درنا في الفيديو اللي فاتو سيغ كيلو اكس. بالنسبه للانتيغرال ديال هادي فهو ساهل، نقدر نديروها بدوك لي ميثود اللي شفنا كامل ديال انتيغراسيون باغ بارتي، بلي ميثود كامل اللي شفنا بالبريميتيف اوزيال على حسب هي كي دايره. وهذا هي اللي نركزو عليه في هاد الفيديو اللي هي فونكسيون راسيونيل، حيث ان كل اكس اي ريديكتيبل والدوغري ديال المقام كما الدوغري ديال التحت. غادي نركزو على هادي. هاد كيو ار دو اكس سور كيو دو اكس شنو كتعطينا؟ ديما كتعطينا هي لا سوم ديال ا سور اكس موان ا بويسونس ان بلس لا سوم ديال بي اكس بلس سي سور اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي ا بويسونس ام، حيث ان عندنا واحد الكونديسيون هنا خص هادي تكون ايريديكتيبل. هاد ا و بي و سي راه ورينا كيفاش نحدوهم في الحصه اللي فات، فراهما بساط. غادي دابا نركزو في هاد الفيديو ان شاء الله، نركزو غير على هادي كيفاش نحدو الانتيغرال ديال هادي. الانتيغرال ديال ا سور اكس موان ا بويسونس ان دو اكس كيفاش غادي نحدوها؟ عندنا دو كا. بالنسبه للبروميير كا عندنا هاد ان اتيغال ان. الا كانت عندنا ان الدراري اتيغال ان، شنو غادي يكون عندنا هنايا؟ الا كانت عندنا ان اتيغال ان راه فباينه غتولي عندنا هاد الانتيغرال تولي على هاد الشكل التالي، تولي الانتيغرال ديال ا سور اكس موان ا بويسونس شنو عندنا ان هنا الدراري شحال كيساوي؟ واحد. كيساوي واحد يساوي دي دو اكس. غنحاولو نخرجوها، غتولي عندنا ا لانتيغرال ديال ان سور اكس موان ا كتساوي دو دو اكس. اش كنعرفو بان او بريم سور اي شنو كتعطينا؟ كتعطينا هي اللال ديال او بلس لا بريميتيف ديالها هي هادي. اش ندير في هاد الحاله؟ شنو تولي عندنا هي كتعطينا هي ا، نكتبوها بلون اخر، هي ا لان ديال لا فالور ابسولي ديال اكس موان ان بلس واحد كونستانت سي. هادي بالنسبه للبروميير كا. دابا غادي نمشيو للدوزيام كا، لي ان خصها تكون تتخالف واحد. بالنسبه لهاد لوكا هذا اش نديرو؟ غادي نكتبوها تولي عندنا لانتيغرال ديال ا سور اكس موان ا بويسونس ان، حيت هاداك ان كتخالف واحد دي دو اكس. في هاد الحاله شنو نديرو؟ غادي نديرو نفس الطريقه، نحاولو نخرجو ا لانتيغرال ديال ان سور اكس موان ا بويسونس ان دي دو اكس. شنو غادي تولي كتساوي؟ تولي ا هذا نحاولو نطلعو على الفوق، غتولي هي هذا نطلعو الفوق، تولي اكس موان ا بويسونس موان ان. اش كنعرفو حنا دراري؟ كنعرفو البريميتيف ديال او اس ان شحال كتعطينا؟ هي او اس ان بلس ان سور ان بلس ان بلس هاد الكونستانت سي. بالنسبه لهاد الحاله ديالنا شنو تولي عندنا؟ تولي عندنا ا فوا اكس موان ا بويسونس موان ان بلس ان sur moins n plus 1 plus واحد constante c'est égal. اش عندنا عاوتاني هنا؟ عندنا نحاول نجيبو هاد اللي تولي عندنا ا سيغ موان ان بلس ان فوا هادي الدراري غنحاولو نخرجو هاد الناقص، غتولي عندنا اكس موان ا بويسونس موان ان موان زان.
الوغ شنو هادي تولي كتساوي فينالمون تولي هي a sur moins 1 plus 1 fois 1 sur غنحاولو نهبطو هادي باش تمشي لهاد الناقص تولي x moins 1 puissance n moins 1 plus la constante c. نتمنى انكم فهمتو بالنسبة لهادي. دابا الفيديو المور هذا ان شاء الله غنوريكم كيفاش نخدمو لهادي. يلا الله يعاونكم، نشوفو الفيديو الاخر ان شاء الله. هذا الفيديو قصير هي زعما خفيف، مور غادي نشوفو كيفاش نحدو الانتيغرال ديال هادي. الوغ الله يعاونكم.